Hello ميليز، كما تعرفوا اليوم داروا التحديث الجديد في Avatar World الخاص بال candy، وتبعوا معايا للاخير باش تعرفوا كامل الاسرار. Let's go. Bon، اول حاجة وجهتنا هي محل ايس كريم. بعد اللي دخلنا نتمشوا شوية حتى نجو لهنايا، نحكموا هاد القفصه تاع السرابيت، ندو منها وحده ونشدوها ونروحوا للمكان الجديد اللي هو محل الحلوى. وهي لا وجهتنا. بعد اللي دخلنا المكان كان جميل جدا، واولتها نروحوا نتمشوا منا، غادي في اخر المكان غادي نصيبوا هاد المرآة. بعد ما تلاحظوا انها شوية متسخه باثار، نحكموا هاد السربيته ونبداو نمسحوه، و اوبا، ال coins الاول. ميليز، راكم متحمسين باش تشوفوا السر الثاني؟ ما عليكم غير ديروا لي like واشتراك subscribe وندير لكم السر الثاني. يلا نبدو في ثاني سر. نجو لهنايا من هاد الجهة عند la caisse. بعد اللي نوخرو هاد اللي فيه الكوكيز غادي نصيبو هاد الورقة، وكي ندركو فيها نصيبو هاد الاشخاص لازم نمدو لهم هاد ال gâteau. So دوك تشوف شو غادي نديرو. نحكمو الورقة ونجو من هاد الجهة. لو تلاحظوا يا ميليز، كاين هذا ال box فيه جزء من هذا القطع، فيه هادي اللي لازم نمدوها للل livreur وهادي اللي لازم نمدوها لهذا الرجل. Okay، وهادو الزوج اللي غادي نصنعوهم، غادي نجو من هاد الجهة ثانيك ندركو في هاد ال sachet، نوخرو هذا الرجل، نجيبو لهنا ندركو واحدة فقط، نجو لهنايا ندركو، واوبا، حلينا، ماشي حلينا، جبنا اول sachet تاع غاطو، نحطوها في الصندوق. لا مازال. Okay، نجو لهنايا نعاودو نجيبو sachet وندركو على هاد الكاطو، اوبا، نحطوها في الصندوق. Okay، دركا جببنا كلش، نروحو نخرجو من المحل. اول بلاصة غادي نتجهو ليها هي بعد اللي جينا لهنايا ندركو لشخصيات المكان باش ما نقعدوش نحوسو، ونصيبو هاد الشخصية، نجيبوها ونمدو لها الكاطو الخاص بها. شوفوا هاد الشخصية لازم نمدو لها هاد الكاطو، و اوبا، coins مجاني. دركا نكملو نمدو الساشيات هادو تاع الكاطو للشخصيات. دركا نروحو لثاني واجهه هي هادي. Okay، نجيبو هاد الرجل العجوز، و اوبا، coins مجاني. نروحو للوجهه نتاعنا الجاية. الوجهة نتاعنا هي بعد ندخلو غادي نصيبو هاد المراة، نجيبوها هكا نعطوها الكاطو نتاعها، و اوبا، coins مجاني. الوجهة تاعنا الجاية هي هذه. تدخلوا تتمشوا شوية غادي تصيبوا هذا الرجل اللي راهو صورته في الكارطه، نعطوه الكاطو نتاعه. Okay هاك، و tada، coins مجاني. اصدقائي، نعاودو نرجعو للمكان. اول حاجة نديروها كي ندخلو نبدو ندركو على هاد الماشينه تاع الحلوى كيما هكا، و سير coins مازال نقولكو عليها، و tada، تاني علبة coins، نزيدو، tada، نزيدو، tada، تاني cerise، زائد coins، نزيدو، نعمل شوية متعب، tada، coins آخر. بعد اللي نجو لهذا المكان نحكمو هاد ال barbe à papa، نرفدوها ونجو لآخر المكان. Okay، نحكمو هاد الشخص، حطوه، مدوا له ال barbe à papa، و tada، coins مجاني. اللي بعده يا اصدقائي نجو لهنايا نصنعوا هاد ال barbe à papa على شكل دبدوب، ونزيدو على شكل أرنب. بعد اللي صنعناهم نجيبو هاد الشخصية نعطوها تاع الارنوب و tada، coins مجاني. okay، دركا نحكمو تاع الدبدوب ونجو من هاد الجهة نعطوه لهاد الشخص الجيعان، tada، coins مجاني. وهكا كنا كملنا كل الاسرار، وان شاء الله تكون عجبتكم حلقة اليوم. ما تنسوش ديروا لنا like واشتراك وتشاو.